الخير، خلينا نقطع عند الصبح قبل ما حدا يجي لعنا. الله بشهي بشهي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو هاد؟ اي شو شايفني بدي افطر يا سلموت؟ شو شايفني؟ بدك تفطر كمان معي؟ لكن جوعان، جاي لعندك افطر يا شلموت. شو؟ بدك تفطر؟ ايه بدي افطر. طيب ماشي، بس بشرط بتروح بتجيب كاسين شاي وتجي مشان نفطر، مشان ما نغص. انت روح على السريع لبين ما اجهز الفطور. انا اللي بجيب لك الشاي، تكرم عينك. يلا روح، انا بفرجيك. بدك تفطر معي؟ يا هذا دوب يكفيني الي. بسيطة يا عز السلموت، انا بفرجيك يا شلموت، والله لا سلمك اليوم. بدك تفطر معي مو؟ والله لا خليك تتسمم يا شلموت. السلام عليكم، هاي جبت لك الشاي، احلى كاستين شاي اكرك عجم لقلة. تفضل قلة. طيب حبيبي شكرا، براك افطر معي. ساعتين ساعتين. يا قلبي. كل كل كل. طيب قلة. في كمان في كمان، كل كل. ايه ساعتين هذا خلصوا كله، ما تعيب شيء، هذا الفطور كله علشانك انت، مشان كل يوم تجي لعنا تفطر. صحة. اوه الله لا يوفقك، ايش حاط لي بالاكل؟ قلة الى عندي بك اللي بياكل معك. انا حاطط لك دواء الصراصير مشان نسمم الصراصير، سممتك انت، لانه كان مرة اذا حدا بيجي بياكل عندي هيك بسوي فيه، انا ما بعطي يجي لعندي. ان شاء الله الله لا يرحمك.